وحيد القرن ديال البحر نوع نادر ديال الحوت كيعيش في القطب الشمالي المتجمد، كيعيش أغلب الأوقات في العام تحت الجليد، كيقدروا العدد ديالو في العالم ب75,000. الحاجة الغريبة عندو هي الناب، كيوصل الطول ديالو من 2 حتى 3 متر. حاروا فيه العلماء، شي كيقول غير طفرة جينية، وشي كيقول كينفعو في تهرس الجليد وكيصيد به وكيفرغوا منه الطاقة ديالهم، وكاين اللي كيقول أنه كيصلح للمضاربة بين الذكور، خاصة أن الإناث غالبا ما كيكونش عندهم، وإلا كان عندهم كيكون صغير، ودائما اللي عنده أطول واحد هو اللي كيسيطر. ولكن بعض المرات النادرة تتكون عندهم جوج نياب خارجين من وجوههم بحال القرون، ولكن طوال ومستقيمين. ومؤخرا اكتشفوا أن دوك النياب فيهم ملايين النهايات العصبية الحساسة، كتقدر تعرف الحرارة شحال والضغط وملوحة الماء. هذا المخلوق البحري بحال بزاف آخرين مهددين بالانقراض، وما كاينش شي مفترس كيهددهم من غير الإنسان، خصوصا بسبب الصيد والتنقيب واستخراج النفط والغاز من طرف الدول الشمالية، خصوصا النرويج وروسيا. يلا تهلاو في راسكم وحافظوا على البيئة وما تبقاوش تصيدوا هذا المخلوق الجميل، وما تنساش واحد like وشي partage.